ثقافة الكبرى المؤطرة من طرف وزارة. وتدخل هذه حملة التشجير في إطار حملة وطنية اللي تهدف إلى غرس 43 مليون يعني شجرة لكل مواطن. هي بدات هذه الحملة تاع التشجير بدات في أكتوبر، وإلى حد اليوم راهم وصلوا إلى حد معتبر.